إمزويغ أمتيوغا جارنخ إيغايا متيوغا سما دا قرار تدروس نوز غانس نايطفنا بطانا مادو سديدة تخازورني مزويغ يسما دو غارة تخديك سيسا فنداتا غادي لي وين تودر تقيسو غاسنسي مزورع توا سمرسن تقنيتين تيمينوتين قتسوري بتغريني غنوفور نو متيوغا زكواغا أكد ورزافني منيقني مزورة غري مزويغة قيمت مغلين نغرو زور نساسيس في وقار دايقاتني سقسيتني مسار إذا كنا تقوث غنخ سناس جيولوجي تاني مزويغ دون زوينسا كوث ودا غرسوفو غي سقسيت نوقار نتمرا روتينا هانسولو نسيني ما سيقاو مزويغي جوازان سانتو درت ماديهي توخي مدازن فايكينغ يانتين مساسان تمسودوتين نوغن سرع الله يزدارنا درسن تخفو زورا سومورس وزن سيني سنتي ولا فين ود مكان نو يمزويغ إيقاو تاسا سيلان زقو غواسن فايكينغ زوخ في دريزن تودرتا ماشي مرزوت نان مسكرا ديري مني خصاني يسفسيسن دروسنا هالسون دادني مرزوتنا دافني دريزن تودرت قواد دادني ونضاني معارن والسنة سوين قمقود غارن نتزدار تودرت هادي سترستاخ في مزويغ السوامو مساساني مسان ماسي مزويغ دا قرار دا يتفتوتي توين قلت انتي اللي تنتودرت خاص ذفيرو بوين يرزوت نخفي مزويغ يوض نغار سيمراوني سوقاسنا ثاوت مسودوت نيدي زاغ زوران اني مزويغ عرطا صونت نو سوقاسا زامراو تسطيسا عطوغتي ولا فين ومتي وقازقوا غانا ثوزن فرزن توقارنت ولا فين يلال وقو سوقاسا زديس مراو السينة ثوزن تمونتا سوفياتي تاما دا زام زوارو مارسيان قيانو كبار نو سيفرو ثمانو متيوكا تخدا صغنو يا مازولا ماشي نكزو هاي قايا مزوارو زكوا طاساني صغنو تاني نكزونا زكتني لان تموت سوفياتي تدميري كالا إيقاوم زي زوارقو من غيا صمال تاسوري بصغرو سكارت سميقالا داتي مزورا قوسوكاس السامراو ديانا توزنتنو رايت النازا مدازا مارين يرزا إيقانا مدازم زوارو يتنضنخ فيانو متي وقياضني ما شوفيني مسان ماسي مزوي غير لا استعجايت سنعات انتي ولا فين وقار ماسي قايا سكنو يا زكواغ هاد غيا توزن تمونتا سوفياتيت سنات مسودتين لو سيرار توا مزارايتي كلتادخ كوتي كالي زرين نادي ستواقت فريسان تكارداي وزورني مزويغ اشكو سنعت انتي ولا فينا سويثون غادي غودان ناتوزن تمسودو ساني يدي زغزوران تيلي تاني سافن او الضيل تاني سافن خاسي فخسايت لون كوتي كلت سيديد نما توريكا شاك ترقوين دينا زكشي غاني سوقاسنا اقيوليوز قوسوقاس الزامراو تسا يوضي جوما دازيضنين توخا كبار ما سبات فايندر جيز كتاسو تامينو تاسكي كبار نيتوا خلصن زقو منيدا المهالة مينو النظا الداون تماتار تاموفسوس إذا مفايدة براخ توخت بيدي تاتوين قمت خفوش دروس أنا زمز دوزيز درنت مساس تلتا وخايا ديني زدارة دي سنقز تمهلتا ماشا يسدروس نتغو ساردا سقيدين سميقال تزن بات فايندر ياتم سودو تاتنض خفوزور خفودين غواكودان سمرتا تقنيتيت انت تاك تاموضو تترارت تواسي تقني دين زكين قراو نو فراك انت هيريتين وقارت سميقال نو سيرا ريزرين ادغار ديت رسم سودو تانو سيرار قوزقن نو قافايني مزويغا اني تواسن سيريس باليس زكيد غارني دي سيقوتني زران وخايا ملي قايا دغار يزيل نو قن سرديس هاتينين ما سيزران دي سيقوتن دي دريزن كرانو نقايا زيكو
ثموش تقنيتي تنوغن سرتا مينوتا هاتقايا نزاق فتيت انتور داخ فتميقال قيمال ثرز مسودو تنوغن سر مارسين ماشا تزدار مارس كراد طاود غروزورة هاتوزن تولافتي الروين دايت بوطن قوز مزين توختن نخفي مزويغا كراد مسودتين نو سيرار توخسيني مدازني سوفياتين مساسان دوين امريكان غرز لايت قوغاوا سنسا قوا كود ناس سنتيني مدازني سوفياتين تامزنتي ولا فينا سومساسا دي غواسني توزلاين اكتي زويرا تزمرنا زاد تازناس ميغلي ومداز مارينر تزاسو غانيي موريز الريو بنغور يوم زوفول كينون زويا يورنو زمزة هايزدارو مداز مارينر زادي زركرادني زدرامني قو بنغور توخ كاني خفاوني بوركاني مقرانا خميت واسن ساكويس فارسيس أقيمني دمكالي ضنينة تسيت في ونوغار توخذيسي كوديانا دي كرانت مناضين زكوزور إصنعات وياد ما سواقادني تيكتونين يسمينونا زور نتمورت السولت ورلين خفي مزويغ هاتوخا موسو بوركانين يسكون بوركانا خاطر نون جراوند فوكت لا يسوس مزقي مليار نيسوغاسنا ياد إسهونا ينخ في مسان تنوريت النازاد قنيات كاردا تغزوران تاني مزويغ طفيات زلايني دغار نو قنسري مادازن فايكينغ نايستين قوسوغات نسامراو تصديسا